إذن مشاهدي قناة شوف تيفي، أسعد الله صباحكم بكل خير مباشرة من مدينة بني ملال. تحية طيبة عاطرة لكل السادة والسيدات المشاهدين الكرام فيما كنتوا داخل أرض الوطن ولا خارج أرض الوطن. مرحبا بكم معايا في هذا المباشر. الشابة اللي كتشوفوا أمامكم الأخت سكينة، معجبة بفنان الدوزي، الحلم ديالها هي تزوج به، كتصيفط ليه وما كيجاوبش، ونتمناو تكون هاد la vidéo هاد المباشر هذا يوصل ليه وتوصل رسالة ليه. سمعوا الرسالة ديالها، تفضلي اختي سكينة. بسم الله. اول حاجة السلام عليكم، كنشكر شوف تيفي على هاد استعداتني وداك الشيء. المهم كنشكرها بزاف بزاف، وانا بغيت نوصل الرسالة ديالي لواحد الفنان اللي كنبغيه هو الدوزي حافظ. المهم انا كنقول ليه خاصك تجي، راه بغيت نشوفك ونصارحك بكل شيء، وراه انا هي بنت الناس اللي كتبغيك، وراه كاينه ماشي الكذوب ولا شي حاجة. المهم الشيء اللي كاين. نعم، من امتى بدا هذا الاحساس؟ نعم، يعني ملي بدا خرج ديك الاغنية ديال الموجه. يعني ملي خرج الاغنية ديال اغنية الموجه وياه. عاودي حاولي توصفي لنا المشاعر ديالك. المهم انا كنبغي بالمعقول، ماشي كذوب ولا شي حاجة وداك الشيء. المهم هادشي اللي كاين. كتبغي بمعنى دايرة حوايج مثلا في التليفون كتفكري فيه ديما؟ ديما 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 في البال، هو ديما في بالي، ماشي زعما ديما كتفكري فيه ديما. ديما ديما يا بصح هادشي اللي كاين. صيفطي ليه ما جاوبوش؟ لا، صيفط ليه في les commentaires، كنصيفط ليه بزاف. المهم ديال الميساجات شحال هادي. المهم هو تيوصلو ال message تيقراه. وما عمرو جاوبك؟ جاوبني اول مرة يجاوبني قال لي قولي لي عاودي شنو كتبتي في داك ال message. صافي هادي هي هو ال message اللي صيفط ليه في les commentaires، وانا ديما كنت كنكتب ليه في les commentaires ديما ديما. المهم ديما كنكتب ليه. ديما متابعه الجديد. وهي ديما متبعة، ديما حافظه اغاني شوية صافي شوية شوية. المهم كيجيني انسان متواضع، ولد الناس، متقي الله، كلشي فيه المواصفات، يعني كاع المواصفات وي كنتي باغاها تشوفيها في شي راجل لقيتيها في. المهم انا اختاريت الدوزي، وصلت الرسالة ديالي وصلاتو، وهو النيت باغي. المهم وصلت ال message تاعي وصلو، كنتمنى الخير ان شاء الله. لا ما عمرني شفت، الظروف ديالي ما كتسمحش ليا وداك الشيء. المهم باش نوصل ليه ونهضر معاهم. انت كتعبري لي دابا بمشاعر الحب. المهم كل شيء. المهم بالنية وبالصدق وبكل احترام، داكشي اللي كاين. بكل احترام وي بصح بالمعقول بكل شيء. وي شنو تبغي تقولي ليه؟ تخيلي دابا هو كيشوفك الان على المباشر. المهم انا كنقول ليه كنبغيك حافظ، كنبغيك من قلبي، وراه بغيتك تجي باش نصارحك بكل شيء. المهم نشوفك مباشرة، هادشي اللي كنقول ليه. عارفه دابا هو فين؟ لا حاليا واقيلا كاين في الرباط، يمكن هاد الايام كاين في الرباط. كاين في الرباط. يمكن. هي سكينة حاولي تقربينا من راسك اكثر. المهم انا سكينة بنت تادله، نسكن في تادله وداك الشيء. المهم وكنجي عند جداتي مرة مرة لبني ملال. المهم السكن ديالي في تادله، قصبة تادله. ساكنة في قصبة تادله. قرايه، خدمة. المهم شوية تنخدم مرة مرة، شوية كم شوية. غريب اول مرة كنشوف شي بنت كتخرج المشاعر ديالها للراي العام وكتعلنها بكل جرأه انها كتبغي واحد الفنان. كيفاش؟ ما فهمتش. دابا انت خرجتي بكل جرأه انك كتقولي للدوزي كنبغيك على المباشر. المهم قلت لك الظروف ديالي ما كتسمحش ليا باش ديال قوي بصح ديري هاد بصح داكشي اللي كاين. المهم الدور كيفاش بكيتي؟ المهم بكيت ومرات فيها ماشي. علاش بكيتي؟ بكيت حيت كنبغي واحد الانسان وما كاينش القدرة باش نوصل ليه، الظروف ديالي ما كتسمحش ليا. المهم هادشي اللي كاين. كانت عندك اوهام بانك تكون شي وحده اخرى من غيرك، من غيره مثلا؟ المهم ما كنظنش. المشاعر ديالك كنتي كتقوليها لعائلتك، قلتيها للاصدقاء ديالك بانك كتبغي، عارفين؟ كلشي في راسو. كيفاش عاودينا كيفاش حكيتي لهم اول مرة؟ المهم حكيت الاخت ديالي وداكشي، قلت لها راني هادي كنبغي واحد الانسان اللي هو الفنان الدوزي حافظ. قالت لي مزيان الله يكمل عليك بخير، هادشي اللي كاين. كيفاش كانت ردة الفعل ديالها؟ المهم قالت لي نعم. تقبلوها؟ تقبلوها. مادام تتبغي واحد الانسان وباغيها بالمعقول وبالنيه، يعني راه شيء عادي. لا وهما كيشجعوك انك مثلا تخرج للاعلام وتقوليها بحال هكا بهذه الطريقة امام المهم انا قلت لك الظروف ديالي ما كتسمحش ليا داكشي باش خرجت كنيشان وجيت شفت تيفي وداكشي باش تساعدني وباش نوصل ليه الرسالة. تصوري ان الرسالة الى وصلاتو وتجاوب معاك، كيفاش غيكون الشعور ديالك؟ المهم هذاك هو النهار عندي الكبير. نهار كبير. هذاك هو النهار عندي الكبير، هذيك هي الفرحة الكبيرة عندي الا وصلوا ال message المهم وشافوا داك الشيء، هذيك هي النهار الكبير عندي. واش تقولي للمغاربة باش يعاونوك؟ المهم كنكون اليوم عاونوني، انا راه هي بنت الناس اللي كتبغي دوزي حفيظ والمهم هادشي اللي كاين، كنشكرهم بزاف، كنشكر شوف تي في. نفترض هو جاوبك قبل، واش انت تقبلي بالحياة ديال الدوزي عامرة بالمعجبات، عامرة بالحياه؟ المهم هو راه اش غنقول لك، هو راه قال ملي غيتزوج غادي يعتزل، ما غاديش يبقى في الغنى، هادشي اللي كان هو انا ما اظن. يعني متبعة الاحداث ديالو؟ القصة ديالو. oui. شنو الحاجة المميزة كتعجبك؟ المهم شخصيته كلشي تعجبني فيه، كلشي. شخصيته كلشي، المهم معقول، كلشي ملتزم، واحد الانسان ملتزم بالصلاة والدين وكلشي فيه. شنو الحاجة اللي ما كتعجبكش فيه؟ اش غنقول لك حاليا ما عرفتش. ما المهم هو تيعجبني وداك الشيء كلشي ديالو في شخصيته في كلشي. وجهي لي واحد الرسالة الان. المهم انا رسالة مؤثرة تكون معبرة تقدر. المهم انا كنتمنى يوصل هذا ال message حفيظ، وكنقول ليه راك بغيتك تجي نشوفك ونصارحك بكل شيء، وراني كنبغيك وراه حب ديالي صادق ليك بالنية وبالمعقول وماشي شي حاجة. المهم وشكرا. شنو كاين؟ الرسالة للمغاربة اللي غيعاونوك بال partage. المهم يعاونوني باش نوصل للحلم ديالي اللي بغيتو يتحقق. المهم دابا هذا ولا حلم؟ لا، حلم حقيقي، ماشي حلم حقيقي. حقيقي كدير كل نهار باش تحقق هذا الحلم. oui، حلم. عندك شي حوايج كيفكروك بيه في الدار، شي تصويره ديالو كتشديها تبقاي تشوفي فيها شي حاجة؟ المهم غير التصاور ديالو، عندك التصاور ديالو في الدار؟ فهادي لا ما عنديش في الدار. المهم التصاور ديال سميتو التليفون ديالو. التليفون. تصنتي الموسيقى ديالو؟ كنتصنت الموسيقى. كتهزيهم معاك حتى في الصاك؟ شنو هما؟ كتهزيهم معاك حتى في الصاك؟ شنو تنهز؟ تصاور. لا عندي في التليفون، اللي عندي. oui. بدينا التصاور ديالو اللي عندك في التليفون وريهم الان على المباشر. المهم بلاتي. عندي الكاميرا شوية ناقصه. المهم هادو اللي صليت البارح. يعني عندك كاع الصور ديالو كاينه هادو. يعني انت عندك كاع التصاور ديالو. المهم كاع عندي. تشوفي. انت قلتي بان الاغنية ديال الموجه هي اللي خلاتك انك تقربي منه وتكوني من المعجبات، حافظاها؟ موجه شوية ماشي بزاف. ديري شي مقطع. اش غنقول لك، ما حافظاش بزاف، المهم شوية. اللي حافظه اهداء للدوزي، اللي حافظه اهداء للدوزي. المهم سولت عليك الموجة قلت لي يا حبيبك باقي ما جا، يا حسن عوانك غير اصبر. شكرا لك. الله عليكم، شكرا. كنشكر شوف تي في، كنشكرها بزاف بزاف. إذا مشاهدي قناة شوف تي في، كيف ما تابعتوا معنا كانت هذه الرسالة ديال الأخت سكينة اللي معجبة أو لا كتحب وكتبغي الفنان حفيظ الدوزي، يعني منذ يعني الصدور ديال من خرج الأغنية ديالو سولت عليك الموجة وهي مغرمة به، كتحاول تراسلو، كتحاول تصيفط ليه، ولكن ما كيجاوبش. نتمناو هذا المباشر هذا يوصلو، نتمناو انه يرد على هذه البنت ويشوف من حالها، لانها فعلا كتبوح بحب حقيقي. الى هنا مشاهدي قناة شوف تيفي، نلقاكم ان شاء الله في بث اخر، والى اللقاء.